إذا دابا وصلنا للجزء الأخير هو الجزء الرابع. دونك هو جزء متعلق بدراسات المتتالية أو المتتالية معرفة بدالة. إذا الكيسيون الأولى طالب منا نوضحو أن يو أن سوبيريور ستريكتومون زيرو باغ ريكيرونس، يعني برهان بالترجع. في هذه الحالة كيف ما شرحت لكم سابقا، فالبرهان بالترجع فتحتاج تميل إلى 3 مراحل. إذا المرحلة الأولى هي مرحلة التحقق، متفقين؟ يتحقق من أن U0 أنها أكبر من 1. المرحلة الثانية هي مرحلة الافتراض أن UN فهي تفترض أن أكبر من 1. والمرحلة الثالثة هي مرحلة التبيان أن UN بلس 1 سوبيريور إيكال 1. دونك عندنا 3 ديال المراحل، نبداو كل وحدة على حدة. إذا بالنسبة للمرحلة الأولى هي مرحلة التحقق، دونك اللي تنبداوها بالإنيسياليزاسيون. دونك première partie. إذا مرحلة التحقق. دونك pour n égale 0 on a U0 ماذا؟ شحال تساوي 1. دونك U0 تساوي 1 فهي supérieure à 0. دونك في هذه الحالة تكون proposition proposition maintenant et vrai. صافي. دونك قلنا من أجل ان من أجل ماذا؟ ان إيكال 0. لدينا كيف ما تلاحظ U0 إيكال 1 دونك سوبيريور 0 دونك راها البروبوزيسيون فري. نشوفو دابا المرحلة الثانية اللي تتسمى بمرحلة إيريديتي. بالنسبة للعربية ما تنديروهاش، نجيو نحطوها دونك ديريكت بلا ما تنديرو إيريديتي إنيسياليزاسيون إكسترن. دونك هنايا سوا كيف ما قلنا ولا ما تختاروا واحد العنصر سوا ان ابارتيان ان، دونك ليكن ان عنصر من ان. واتونسيون الكلمة اللي تيجي تكتب ليا يكون لي ان من ان. اتونسيون منها هادشي خطأ. واتونسيون هذا اللي تيجي تكتب كيلكو سوا ان ابارتيان ان هادشي خطأ. تناخدو عنصر وحيد اللي هو ان ابارتيان ان صافي ليكن عنصر وحيد. عنصر ان ينتمي الى ان. متفقين؟ دونك نجيو دابا سوا ان. دونك اون سيبوز كو ان UN راها سوبيريور à 1. دونك لنفترض ان UN كبر من 1 كبر من 0. سمحولي دونك عطيناها 0. والثانية دونك اي montre que UN plus 1 sera supérieur à 0. Donc, لنبين أن UN راها supérieur ou égal à 0. تنطلق دائما من الافتراض وتنخدمو بهذه الطريقة. لاحظوا معايا حنا عندنا UN حسب ما سبق كبر من 0. دونك شنو الانترفال UN كبر من 0؟ بحال قلت لكم X كبر من 0. دونك الانترفال اللي نخدمو عليه هو 0 ماذا بلس لانفيني. داكور؟ دونك بالنسبة لي أنا الفونكسيون اف فهي اي كرواسونت. ماذا؟ سونت سور لانترفال اللي عطينا هذا غنسميوه هو الانترفال. دونك فهي تزايدية. كنقول اف راها تزايدية على المجال اللي عطينا اللي هو على المجال. متفقين ولا لا؟ دونك إلا دخلت اف على UN دخلت على 0 شنو غتولي عندنا؟ غتولي عندنا اف ديال UN وتبدل الفوت كبر من اف دو 0. متفقين؟ دونك اف ديال UN شحال تساوي اف ديال UN؟ فهي تساوي لنا UN بلس 1. دونك غتولي تساوي لنا UN بلس 1. وبالنسبة لاف ديال 0 ليماج ديال 0 اللي عوضنا اف 0 على 2 هي 0. دونك عطاتنا 0. دونك لقينا أن البروبوزيسيون هنا بروبوزيسيون اي ماذا؟ اي فري. متفقين؟ دونك لقينا البروبوزيسيون فري. ألوغ تنحطو دابا الكونكليزيون. دونك اللي هو الاستنتاج d'après raisonnement par récurrence. دونك حسب مبدأ قلنا الترجع فإن alors UN راها supérieur à 0 égale 0
quel que soit n appartient à n. تنعاود نأكد quel que soit n appartient à n ما تنديروهاش في البداية. تنديرو ليكن عنصر ينتمي إلى n، ولكن ملي تبغي نختم تنرسم quel que soit n appartient à n. نشوفو دابا الكيسيون 2. كيسيون 2 قالك montrer que un est décroissante. يعني تمام possible. بالنسبة لهذا السؤال تكون معروف، بالنسبة لهذا السؤال تكون سهل بزاف، يعني دائما تكون عنده علاقة بالوضع النسبي. تمشيو تشوفوا الوضع النسبي على المجال نتوما اللي طلبتو منهم بها. دونك sur l'intervalle اللي كنخدم اللي هو 0 plus l'infini on a تنشوفوا الوضع النسبي يعني f du x هذا moins y كانت هي x على هذا الانترفال. كيفاش لقيتها صغر من 0. الا رجعتوا للسؤال ديال الوضع النسبي غتلقاو f du x moins x sur l'intervalle 0 plus l'infini غتصغر من 0. الا دوزتوا الطرف الثاني غتولي f du x inférieur à x، بمعنى إلا شونجينا اون بوز ماذا لنضع أن إكس تساوي إي إن، يعني إلا شونجينا إكس إي إن على الانترفال إي اللي حنا خدامين عليه قبيله سيغ الانترفال إي. دونك إلا شونجينا إكس إي إن غتولي عندنا إف دو إي إن ماذا انفيريور إي إن. دونك شكون هي إف دو إي إن؟ إلا رجعنا للتمرين إف دو إي إن هي إي إن بلس 1. Donc, à partir de un plus 1 inférieur ou égal à un, donc implique maintenant un maintenant فهي تناقص. Maintenant, un est décroissante. صافي. Donc, un décroissance. نشوفوا دابا بقاتنا الكيستيون ديال بينهم انها donc convergence. وابخي نشوفوا ليميت دو سويت. اذا السؤال رقم 3 بين ان يو ان متقاربه. باش نبينوا ان يو ان متقاربه كيف ما شرحت لكم في الفيديوهات ديال المتتاليه الى رجعتوا لهم باش نوضحوا ان يو ان متقاربه. باش تكون يو ان متقاربه بمعنى convergence. إذا خاصني نفيريفي واحد من هاد لي كونديسيون، إما هذا إما هذا. دونك كونديسيون الأولاني خاص تكون يو إن مالها باغ إكزومبل سوبيريور أ إم بمعنى مصغورة، يعني تتعني ليا مينوري، وخاص تكون معاها إي ديكرواسونت. أما أو تتكون يو إن دونك ماجوري par n et croissance. صافي. دونك هو الحالة الثانية. دونك حنا حسب ما سبق لقينا أن يو إن لاحظوا معايا حسب ما سبق السؤال السابق لقينا جوج ديال الحالات. لقينا بالنسبة للحالة الأولى أن يو إن راها سوبيريور أ زيرو وإيكال. دونك في هذه الحالة نقول أن يو إن راها مصغورة باش بصفر، بمعنى أن يو إن يمينوغي بار زيرو. صافي. وبقينا أن يو إن مالها تناقصية. دونك يو إن تناقصية بمعنى أن يو إن إي ديكرواسونت. إذا عندنا دو كونديسيون، أن يو إن ديكرواسونت وعندنا يو إن إي مينوري بار زيرو. ألوغ إلا جمعنا هاد دو كونديسيون، إلا جمعنا هاد دو كونديسيون الأول والثاني، دونك شحال حصلت على أنها متقاربة. إذا نقول لهم إذا يو إن فهي متقاربة. دونك يو إن إي كونفيرجونت. إذا دابا بقى ليا السؤال الأخير هو حساب نهاية المتتالي بمعنى هي كيسيون 3 أو 4 نهاية ماذا؟ المتتالية يو. إذا نشوفو دابا نهاية المتتالية يو ونكمل معكم باقي الحساب. إذا دابا غادي ندوزو
نخرجوا السؤال الاخير هي تحديد نهايه المتتالي يو ان. دونك بالنسبه لنهايه المتتالي يو ان فخاصنا فيريفي 4 كونديسيون. دو كونديسيون على الفونكسيون اف et دو كونديسيون على سويت يو ان. بالنسبه للفونكسيون اف خاصنا نمونطريو ان اف كونتينيو سور l'intervalle i وخاص تكون l'image de l'intervalle i par fonction f inclut l'intervalle i. Et باش نمونطريو بالنسبه للكونديسيون دو كونديسيون ديال سويت يو ان خاص تكون يو ان ابارتيان لانترفال اي وخاص تكون يو ان كونفيرجونت. مفهوم؟ دونك غادي نبداو بالحاله الاولى. دونك بالنسبه للفونكسيون اف دو اكس خاصنا نفيريفي دو كونديسيون ديالو. بالنسبه للكونديسيون الاولانيه هي الكونتينيتي سيغ لانترفال اي. شنو لانترفال اي؟ الانترفال اي هو الانترفال تنجبدوه من السؤال الاول. حنا عارفين السؤال الاول هو سوبيريور او ايكال زيرو. بحال قالوا لي اكس كبر من زيرو بمعنى هو المجال زيرو ماذا بلوس لانفيني. دونك هذا الانترفال اللي غنخدمو عليه. واخا اذا عندنا الفونكسيون اف راها اصلا كونتينيو سور ار. دونك راه الا كانت كونتينيو سور ار alors فهي كونتينيو سور الانترفال زيرو بلوس لانفيني. او لا نقولوا ان الفونكسيون قابله للاشتقاق فهي قابل الاشتقاق على ار. اذا فهي قابل الاشتقاق على المجال زيرو بلس لانفيني وبالتالي فهي متصله على ذاك المجال. دونك هادشي غادي نحاول نكتبو. اذا لدينا اف فهي قابله ماذا للاشتقاق على خارج دالتين قابلتين للاشتقاق على ار وبالخصوص ماذا على المجال اي اللي عطينا. صافي. اذا بمعنى اذا كانت فونكسيون ديريفابل سور لانترفال ار او سور ار الوغ راها ديريفابل سور لانترفال اي. دونك اذا كان ديريفابل سور لانترفال اي اذا في هذه الحاله بوسيبل نقول ان اف راها متصله على المجال. اذا كانت قابله للاشتقاق فهي تتامبليكي انها متصله والعكس غير صحيح. هذا بالنسبه للكال الاولاني. دونك اف منها اف اي كونتينيو. دونك كونتينيو سور لانترفال. نشوفوا دابا الكونديسيون الثاني. دونك حنا دابا فونكسيون اف. الكونديسيون الثاني هو خاصنا نمونطريو ان اف دو اي انكلير اي. بمعنى خاصنا نمشي ناخذ الفونكسيون اف وندير ليماج ديال الانترفال اي. وليماج ديال الانترفال اي الفونكسيون هو زيرو ماذا بلس لانفيني. اذا لاحظوا معايا مزيان بالنسبه لاف ديال زيرو بلس لانفيني دونك الا درنا ليماج ديال هاد الانترفال فالداله فهي تزايديه وكونتينيو سور هاد الانترفال. دونك بوسيبل نحسبو اف ديال زيرو والليميت على بلس لانفيني ديال اف دو اكس. دونك على حسب ما سبق ليميت او اف ديال زيرو راهي زيرو وبالنسبه لليميت على بلس لانفيني ديال فونكسيون اف دو اكس عطينا الاولى هي بلس لانفيني. دونك هذا غادي نفسو اللي هو زيرو كيف ما قلنا بلس لانفيني. لا ساوى نفسو فتكون داخل في صافي. دابا نشوفوا الكونديسيون 3. الكونديسيون 3 اللي هو تتعلق دابا بسويت يو ان. سويت يو ان هادشي اللي بغيت لي دابا يتعلق فونكسيون اف. دونك الكونديسيون 3 بالنسبه للكونديسيون 3 خاصنا نمونطريو ان يو ان انكلو في اي. حنا تنعرفوا ان يو ان راها سوبيريور او ايكال زيرو. دونك راه يو ان راها تتنتمي ليا المجال اي اللي هو زيرو بلس انفيني. لان اصلا اكبر من زيرو اذا دائما تنتمي للمجال زيرو بلس انفيني. دونك هاد دو كونديسيون تيكونوا ديجا مجاوبين عليهم ما تجيش نحطهم ديريكت. دونك بقات ليا الكونديسيون الاخراني هو يو ان متقاربه. بمعنى باش تكون يو ان متقاربه خاص تكون يو ان هانتوما حنا شفنا سابقا كيف حطينا. دونك يو ان راها متقاربه دونك convergente. Donc, il a son financement chimique. Donc, limite de N il y a solution de l'équation f de x égale x. Donc, là, حلينا المعادلة فالحل ديالها هو solution ديال هاد l'équation ديالنا. Donc, هنا في خاص التلميذ يدير واحد الاتونسيون. شنو هي؟ دايما يشد هاد اكس يدوز للطرف الثاني وغادي يبقى المعادلة f de x moins x égale 0 وغادي يرجع الأسئلة السابقة ديال الوضع النسبي. ويشوف الفونكسيون اف دي اكس موان اكس اللي سامبليفيها وعمل وبسط ووحد شنو هي الريزلت. شنو حنا قبيله لقيناها هي موان اكس على الاكسبون ديال موان اكس بلس 1. دونك ايكال زيرو. هادي راه لقينا قلنا هي موان اكس سور اكسبون ديال موان اكس بلس 1.
متفقين ولا لا؟ دونك بما ان هي هاد الصيغه غادي نحاولوا ندوزو المقام الطرف الثاني، غادي نوليو نضرب في زيرو. شحال بقات لينا؟ بقات لينا موان اكس ايكال زيرو. دونك اكس ايكال زيرو، وبالتالي سوليسيون او ليميت ديال بي ان طون فيغ بلس انفيني تال كو ان طون فيغ بلس انفيني ديال بي ان ايكال ايكال زيرو. وما تنساوش ان الا كانت عندي كانت عندنا A sur B égale 0 يدوز سي بي لا غتولي A égale B فوا 0 بمعنى أن A égale 0. متفقين؟ هادشي اللي درت أنا هنايا. دونك هاد المقام يمشي لها الضرب في 0 راه تنهار تتبقى فقط البسط وتنضربو في المهم باش نحيدو. دونك في الآخر حصلنا على ليميت طون فيغ بليس انفيني ان égale 0. دونك سالينا الحصة ديالنا، سالينا ريفيزيون طويلة بزاف الفونكسيون مع خدمتها مع كونتيني، ونتمنى ان شاء الله تستافدوا منها، ونتلاقاو ان شاء الله في ريفيزيون اخرى بحول الله، ونستمروا على دونك على صيغه الدرس بالنسبه دونك الاداب العقديه. وان شاء الله بالنسبه لدراسه الداله غنحاول نجزئها الى دونك فيديوهات اللي غادي تكون بطبيعه الحال غنبسط فيهم الخدمه ديال الداله، لان شي مرات تضطر انك تخدم داله بنيفو ديال البكالوريا، وكاين بعض التلاميذ الله يحسن العون ما تيكونوش ضابطين الرياضيات، فتتجاوب بحال النوع من الدواء شويه صعيب. لهذا غادي نحاول ان شاء الله من هنا لقدام نختص بالنسبه لهذا الصنف ديال التلاميذ بواحد الصنف ديال الدواء اللي غادي يكون مساعد، والهدف منه هو طريقه كيفاش التلميذ يحاول يلعب بالقواعد ويفهم ويستوعب القاعده بشكل اللي هو سلس. دمتم في امان الله. معكم.